السلام عليكم ورحمة الله. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي بقيتو مزيان؟ اليوم واحد فيديو جديدة، بغيت نعطيكم واحد الوصفة باش تحافظوا على الصحة ديالكم. كما كتشوفوا دابا المرض ولا منتشر بقوة بزاف، واحد القوة كثيرة. كاينه واحد الكحة ولا واحد السعال اللي هو حاد، وكاين بواحد القوة داخل علينا ومنتشر بواحد الانتشار كبير. اليوم غندير معكم واحد الشوربة ولا واحد الوصفة اللي كتحيد الوباء. السلام عليكم ورحمة الله. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي بقيتو مزيان؟ صحيحتكم لاباس؟ نتمنى تكونوا بخير وفي تمام الصحة والعافية. والفيديو ديال اليوم يلقاكم في احسن الاحوال. اليوم البنات بغيت نشارك معكم واحد الوصفة ولا واحد الشوربة اللي هي زوينة، اللي غتقضي على هذا الوباء وغادي تقضي على هذا الكحة وعلى هذا السعال اللي ولا منتشر كل دار، والا وعندهم واحد ولا جوج كيعانيو من الكحة ديك القويه المجهده ومن السعال الحاد. وكما كتعرفوا راه ولا الوباء وعاوتاني عاود انتشر. نطلبوا من الله الشفاء للجميع. اليوم غادي ندير معكم هاد الشوربه ولا هاد الوصفه هاد الشوربه اللي كتجي بنينه وكتجي لذيذه وغادي تعجبكم وغادي تنال الرضا ديالكم. ما غاديش نقسم لكم بالله ولا غادي نحلف لكم عن تجربه. هاد الوصفه فعاله وغادي تجربوها وغادي ترحموني عليها. غتجربوها المره الاولى والثانيه والثالثه، الحمد لله غتوليو لاباس. ديروها واستعملوها وجربوها وردوا عليا الخبر. الا ما نفعاتكمش رجعوا لي الفيديو ولا رجعوا لي كومونتير وحطوا لي في التعاليق وقولوا لي بانها وصفه فاشله. ولكن انا عن تجربه عارفه اش كنقول، بانها وصفه فعاله وزوينه. وعن تجربه كما قلت لكم بانها وصفه زوينه وفعاله وعندها واحد الفعاليه كبيره، وهي كتجي بنينه. وغير هي كنديروها كنطيبوها هاد الشوربه هذه مسوسه بدون ملح، ولكن في المذاق راه كتجي زوينه وكتجي لذيذه. والناس اللي عندهم هاد الوباء هذا البنات يستعملوا هاد الوصفه هذه من مره حتى لثلاثه المرات وغير جيب ربي الشفاء. هاد الوصفه ديالنا ندوزو بسم الله على بركه الله. كتكون من البصل الاحمر، البصله الحمراء اللي غنية عن التعريف، اللي هي مضاد حيوي وزوينة ورائعة للنزلات ديال البرد، وبالأخص هذا الوباء هذا. الله يحفظنا ويحفظكم ويحفظ جميع المسلمين. عندنا البنات القرنفل ولا المسمار حتى هو رائع. وعندنا اليانسون النجمي اللي هي بالدارجة ديالنا كنقولوا ليها الباديان. عندي هنايا هي هذه، غير هذوك عندي طريفات مفرتتين مهرسين. غادي ناخذوهم هكا، هما شفتوهم الباديان ولا اليانسون النجمي باللغه العربيه. وهادو هما ثلاثه المكونات اللي كاينين، ومن بعد غنوريكم المكون الرابع اللي حتى هو ضروري في هذه الوصفه. اول حاجه البنات كناخذوا هاد البصله. نتوما انا غنستعمل عندي انا غير اللي عندي انايا كندير غير بصله وحده. كان عندكم بزاف اللي مراد. وهاد الوصفه البنات راه عرفتيش كدير، راه خطيره وزوينه للناس اللي مشات ليهم حاسه الشم. هاد الوصفه راها رائعه وزوينه، راها كترجع لك الشم من جديد. وغير كيولي عندك الشم كتولي كتشمي عادي. واللي عندهم اللي جاهم الوباء وكيرجع لهم الشم مختلط، راه بزاف ديال الناس كيعانيو من هذا المشكل. هذه راها كتصحح لك الشم، كترجع لك الشم لطبيعته كيف كنتي في الاول. هنا خديت هذيك البصله نقيتها وغسلتها، غادي نقطعها. جبت واحد الطاوه صغيره ولا كاسرونه ولا اللي بغيتو، وغادي تقطعوها تقطع غير عشوائي هكا. غير حاولوا تقطعوها، ما تقسموهاش على ربعه، قطعوها بحال اللي غادي نطيبوا عادي. غنطيبوا هكا. هنا قطعتها. غادي نضيف حبيبات ديال القرنفل ولا المسمار. غادي نضيف تقريبا ما بين 6 الحبات حتى 8 الحبات. انا هذه وصفه غنشربها غير انا بوحدي، كنتو كاملين غادي تشربوها. وشوفوا البنات ماشي ضروري حتى اللي مريض، غير اللي مريض اللي غادي يشربها، اللي في الدار كامل. حيت هو هذا الوباء ملي كيدخل للدار راه كيدوز على كلشي، كيدوز على الجميع. داك السعال وديك الكحه راه ولات منتشره. كتركبي في الطوبيس كلشي كيكح، كتخرجي للشارع كلشي كيكح. الدراري في المدارس كلشي كيكح، راه كيجيبوا العدوى. فين ما خرجتي غتجيبي العدوى معاك. وشربوها كاملين اللي في الدار كاملين يشربوها. راه كتجي كما قلت لكم واخا كتجي مسوسه ما فيهاش الملحه، ولكن كتجي بنينه. ودوك الاعشاب دوك اليانسون ايوا البديانه
وداك القرنفل كيعطيها واحد المذاق. هنا درت هذوك الحبيبات ديال القرنفل، درت داك شويه ديال الباديان، غادي نضيف تقريبا واحد نصف لتر ديال الماء. نتوما بغيتو ديروا تكثروا غادي تكثروا ديروا 4 ديال البصلات وديروا القياس ديال الطياب، كل سيده كتعرف الطياب الشوربه كيف خاص الماء القياس اللي يكون فيها. هنا درتها غطيت الطاوه ديالي، غادي نردها فوق البوطه طيب، غادي نشعل ليها البوطه وندير على عافيه مهيله ونخليها تطيب. هنا من بعد ما كطيب ممكن باش كنعرفوها طابت، اصلا الماء كيتغير ليه اللون ديالو، والبصله داك البصل كيولي شفاف، كيولي البصله ولا كتولي شفافه. هنايا من بعد ما طابت هي غنوريكم كيفاش كتولي البصله. ها هي، ها نتوما شوفوا كيولي داك البصل اللون ديالو شفاف بحال هكا. كنخليها تدفى شويه وكندوز كنطحنها في الخلاط الكهربائي. بغيتو طحنوها في الخلاط الكهربائي داك الميكسور داك الهاشوار نتوما واللي بغيتو. انا كنطحنها بهذوك الحبيبات اللي فيها ديال القرنفل ديال الباديان كنطحنها. نتوما بغيتو تحيدوا داك الحبيبات ديال القرنفل والباديان حيت اصلا راه طلقوا المواد اللي فيهم راه طلقات في داك الماء. انا كنطحن كلشي وكنشرب كلشي. هنا غادي نطحنها مزيان في الطحنه الكهربائيه، كنطحنها مزيان ما كنخلي حتى شي حاجه، كنطحن كلشي وكنشوف كيجيني القياس ديال الماء هو هذاك. كنطحنها مزيان تطحن وتنيل مزيان بحال كنديروا شي صوبه ولا الشوربه العاديه ديالنا اللي كنتناولوا. هنا غادي نطحن ونتلاقى معكم من بعد نشوفوا شنو غنضيفوا. كما قلت لكم راه اللي مشات ليه حاسه الشم، هذه هي الوصفه باش يرجع حاسه الشم ديالو. والناس اللي فيهم السعال الحاد وديك الكحه المجهده القاصحه اللي كتشدك في الليل كتبغي تجيفك في الليل، وبالاخص راه هي البنات هاد الكحه ولا هاد السعال راه كيجي في الليل ملي كنعسو كنسخنوا عاد كتجهد علينا، وكشحال من واحد كيبات جالس ما كيقدرش ينعس كتشدو حتى كتضر لك الفم ديال المعده ديالك والجناب ديالك وصدرك كله كيولي كيعقرك وكيضرك. هنا من بعد ما طحنتها جبت الزليفه ديالي كبيتها هنايا، شوفوا كيف كتجي زوينه وكتجي رائعه. راه ما كتجيش واخا ما فيهاش الملحه ما كتعطيك واحد المذاق اللي هو زوين، راه حتى الوليدات الصغار يمكن ليهم يشربوها. هانتوما شوفوا كيف كتجي خفيفه وكتجي زوينه. ولكن نبزوا على راسنا واخا ما كتعجبكمش البصله وداكشي ودوك الاعشاب، نبزوا على راسنا ونشربوا. حتى الدواء راه بعض الاحيان كيكون حار وكنشربوه من اجل الشفاء. هنا زدت واحد المعلقه كبيره ديال زيت الزيتون، حتى تبغيو تشربوها زيدوا واحد المعلقه ديال زيت الزيتون وحاولوا تشربوها تكون دافيه. بحال دابا درتوها في الصباح خليوها، ملي تبغيو تنعسوا عاد سخنوا بغيتو تشربوها تناولوها سخنوها وديروها في الزبانيه وزيدوا زيت الزيتون وحركوا وشربوا ودخلوا نعسوا في الفراش. شتي يا البنات اش غنقول لكم، راها رائعه بزاف، راه توريها العزيز عليك. كنتمنى هاد الوصفه تجربوها وتردوا عليا الخبر في لي كومونتير. الا كانت ما نفعتكمش رجعوا لي كومونتير وقولوا لي بانها راكي كذبتي علينا، راه الوصفه ما عندها حتى شي نتيجه. جربوها وردوا عليا الخبر. راه سبحان الله من التجربه الاولى يلا كتستعمليها النهار الاول كتحسي بالراحه، كتحيد الكحه، كتحيد داك السعال الحاد، كترجع لك حاسه الشم. المهم وصفه فعاله. نتمنى تجربوا الوصفه وتردوا عليا الخبر. الا عجبتكم الوصفه ما تبخلوش عليا بلي لايك والدعم والبارطاج وبالاشتراك وتفعيل الجرس باش يوصلكم كل جديد. وبسلامه عليكم وبالشفاء ان شاء الله للجميع، ويرفع لنا ربي هذا الوباء. والى فيديو لاحق ان شاء الله.